غفور يا رحيم. أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلتها فيه ليلة القدر، وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليه، من علي بفتاك رجبتي من النار، في من تمن عليه وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Salawat